وعليكم ورحمة الله وبركاته. بعد ما خلصنا شابتر الكربوهيدرات، اليوم راح يكون موضوعنا هو الإنزيمز. Overview. Virtually all reactions in body mediated by enzymes, which are protein catalysts that increase rate of reactions without being changed in the overall process. نلاحظ أنه كل التفاعلات الكيميائية اللي تحصل داخل الخلايا في جسم الكائن الحي تحتاج إلى الإنزيمز، والإنزيمز وظيفته هون هي كاتاليست، يعني بمعنى أنه تحفز أو تزيد من سرعة التفاعلات الكيميائية من دون أن يحصل له أي تغيير. Enzymes are biological substances that catalyze and accelerate the rate of the biochemical reaction without being consumed or produced from the reaction. نلاحظ أنه الإنزيمز قلنا أنه هي عبارة عن مواد بيولوجية تحفز أو تزيد من سرعة التفاعلات الكيميائية اللي تحصل داخل خلية الكائن الحي عن طريق أنه تعمل لي lowering للفري انرجي بارير. فلو نلاحظ التفاعل اللي أمامنا اللي هو الجنرال فورمولا لأي كيميكال رياكشنز يحصل داخل السيل، اللي هو عندنا السبستريت اللي هي المادة الأساس المفروض أنه تعطينا برودكت. فوظيفة الإنزيمز هوني أنه يسرع من سرعة هذا التفاعل. Nomenclature. Each enzyme is assigned two names. The first is its short recommended name, convenient for everyday use. The second is the more complete systematic name, which is used when an enzyme must be identified without ambiguity. لاحظ أنه كل إنزيم عنده اسمين، الاسم الأول أسمينه ب recommended name، والاسم الثاني أسمينه ب systematic name. recommended name طبعا يكون سهل الاستعمال ومريح بالاستعمال، والاسم الثاني اللي هو systematic name راح ينطيني تفاصيل أكثر عن الإنزيمز من دون غموض. recommended name most commonly used enzyme names have the suffix ASE attached to the substrate of the reaction. نلاحظ أنه هو يرتبط بالسبستريت of the reaction، يرتبط باسم السبستريت ويحتوي على المقطع ASE في نهاية الإنزيمز، يدل على أنه هذا الاسم هو يدل على إنزيمز. For example glucosidase، saccharase ويوريز. فالASE اللي تنتهي بينه هاي الإنزيمات يدل على أنه الاسم اللي عندي هو عبارة عن enzymes. or to description of action performed، أو يدل على الأكشن اللي يقوم بينه الإنزيمز. فمثلا لو عندنا اللاكتيت ديهيدروجينيز، اللاكتيت هو اسم السبستريت، ديهيدروجينيز هو الأكشن اللي يقوم بينه الإنزيمز اللي هو oxidation reduction reaction. Some enzymes retain original trivial names. For example trypsin pepsin، قسم من الانزيمز راح تحتفظ بالأوريجينال نيمز اللي التابع لها. فمثلا عندنا التريبسين والبيبسين، بهالحالة هون لا ضفنا له أي SE ولا اعتمد على الأكشن اللي يقوم بينه الانزيمز، لكن احتفظ بالاسم الأصلي له. Systematic name. The International Union of Biochemistry and Molecular Biology developed a system of nomenclature in which enzymes are divided into 6 major classes, each with numerous subgroups. The suffix ASE is attached to description of chemical reaction catalyzed, for example, diglyceraldehyde 3-phosphate oxidoreductase. الاتحاد الكيمياء الحياتية أدخلوا نظام حديث لتقسيم الإنزيمز تبعا لتخصصها، وفيه ممكن أنه قسموا الإنزيمات إلى 6 major classes. طبعا كل كلاس عنده ديجيت معين يدل علينه، وكل قسم من هاي الأقسام أنه قسموها إلى سب جروب، اللي هي بدورة ممكن أن تقسم أيضا إلى سب جروب، وكل منها راح يشمل مجموعة مختلفة من الأنزيمات. Each enzyme is described by a sequence of 4 numbers preceded by EC. EC denotes enzyme commission, and the number of enzyme is called EC numbers. When classified, each enzyme is assigned the EC number in the form of digit.
طبعا قلنا كل انزيمز عنده EC نمبر خاص بينه اللي أسمينه بالإنزيم كوميشن. هذا ال EC نمبر متكون من 4 digit. The first 3 numbers represent the main class, subclass and sub-subclass to which an enzyme belongs, and the fourth digit is a serial number to identify the particular enzymes within a subclass. طبعا قلنا كل انزيمز متكون من 4 digits. الديجيت الأول اللي هو يمثل المجموعة اللي ينتمي إليها الانزيمز، اللي من قلنا إنه الانزيمز عملنا له classification، صنفناها إلى 6 major classes. فلو كان الانزيمز ينتمي إلى المجموعة الأولى أو إلى الكلاس الأول راح نرمز له بالديجيت الأول راح يكون رقم 1. أما لو كان الإنزيمز ينتمي إلى الكلاس الثاني راح يكون الديجيت نمبر الأول راح يكون هو رقم 2 وهكذا إلى رقم 6. يعني بمعنى الرقم الأول بالإنزيم كوميشن دائما يكون من 1 إلى 6 فقط. ليش؟ لأن عندنا 6 major classes للإنزيمز. أما الرقم الثاني اللي هو يدل على السب كلاس، اللي هو مثلا لو ناخذ الكلاس الأول من الكلاسيفيكيشن اوف انزيمز اللي هو الاكسيديشن ريدكشن، فممكن أنه نعبر عن هذا الرقم إلى طبيعة المجموعة الواهبة اللي هي تكون دونر اللي يحصل مثلا بها عملية أكسدة، فممكن أنه تهب هيدروجين أو إلكترون. أما الكلاس الديجيت الثالث اللي هو يمثل لي السب كلاس، فيشير هوني إلى المادة اللي تستقبل هذا الإلكترون أو الهيدروجين، فراح تكون هوني بهالحالة الأكسبتر. أما الرقم الرابع اللي هو أسمينه بالسيريال نمبر راح يمثل لنا أكثر الأحيان يستند إلى طبيعة المادة الأساس التي يعمل عليها الإنزيم. The class, subclass and sub-subclass provide additional information about the reaction classified. For example, in the case of EC 1, 2, 3, 4, the digits indicate that the enzyme is an oxidoreductase class 1, that it acts on the aldehyde or oxo group of donors اللي هو subclass 2, that oxygen is an acceptor subclass 3, and that it was the fourth enzyme classified in this subclass اللي هو serial number 4. لو نلاحظ الإكزامبل اللي أمامنا اللي هو EC، هو عندنا إكزامبل على أحد الإنزيمز اللي راح تكون النمبرز مالته هي 1 2 3 4. فنجي بالنسبة للرقم 1 هو يدلنا قلنا على الصنف اللي ينتمي إلينه هذا الإنزيمز. مثل ما قلنا أنه قسمنا الإنزيمز إلى 6 major classes اللي راح ناخذها بالسلايد القادم. فالكلاس الأول اللي صنفناه هو راح يكون أكسيدو ريدكتيز. إذا بمعنى الEC نمبر الرقم الأول راح ياخذ رقم 1. ليش؟ لأنه هذا الإنزيمز هو عبارة عن أنزيمات الأكسدة والاختزال. الرقم الثاني اللي هو سميناه بالسب كلاس اللي هو acts on aldehyde or oxo group of donor، اللي راح بهالحالة راح يكون الدونر الواهب للإلكترونات أو الهيدروجين. الرقم 3 هنا راح يكون الأكسجين هو الأكسبتر، فراح نرمز له بالرقم 3. طبعا هاي كلها راح نعتمد بيه على جداول خاصة ونطلع الرقم 2 و3 و4. أما الرقم الرابع اللي هو السيريال نمبر راح يكون fourth enzymes classified in this subclasses. قلنا يعتمد أكثر الأحيان على طبيعة المادة الأساس اللي يعمل عليها الإنزيم. التصنيف اللي أمامنا هو classification of 6 major classes of the international classification of enzymes. فالرقم 1 اللي هو الأكسيدوريدكتيزز اللي وضحناه بالمثال السابق، اللي قلنا الEC راح يكون الرقم الأول اللي بينه هو رقم 1. السبب ليش خلينا له رقم 1 لأنه التفاعل هو عبارة عن Oxidation Reduction Reaction. فالإنزيمز اللي تكون ضمن هذا التصنيف هي مثلا for example الديهيدروجينيز. فاللاكتيد ديهيدروجينيز
for example هو يحول لي اللاكتيت إلى بايروفيت. اللاكتيت راح يحصل له عملية أكسيديشن، إنه راح تنتقل إلكترونين و2 هيدروجين من اللاكتيت إلى ال NAD+، وبالعكس ال NAD+ بهالحالة راح يحصل له عملية reduction. الكلاس الثاني اللي هو الترانسفيريزز catalyze transfer of carbon, nitrogen or phosphate containing groups. فمثلا لو أخذنا التفاعل الثاني اللي هو الترانسفيريز، الإنزيمز اللي يحفز هذا التفاعل هو الترانسفيريز. فلو كان الترانسفيريز بمعنى الديجيت الأول اللي أخلينه بالإي سي نمبر هو راح يكون رقم 2، لو كان تفاعل أكسيديشن ريدكشن راح يكون رقم 1، وهكذا. فلو نلاحظ تحول السيرين إلى الجلايسين، إنه راح تنتقل مجموعة CH2 من السيرين إلى التترا هيدروفوليت ويحصل على الجلايسين. أما الكلاس الثالث اللي هو الهيدروليزز اللي هو catalyze cleavage of bond by addition of water، إنه يحصل لي hydrolysis للسبستريت with the addition of water. فنلاحظ أنه اليوريا تتحول إلى NH3 in the presence of urease. فاليوريز راح يحصل لي hydrolysis للسبستريت وتتحول اليوريا إلى NH3. الكلاس الرابع اللي هو اللايزز اللي هو removal of a small molecule from the substrate without the addition of water، اللي يضمن لي cleavage of carbon-carbon, carbon S and certain carbon N bonds such as pyruvate راح يتحول إلى acetaldehyde in the presence of pyruvate decarboxylase. فالديكاربوكسيليز هو example على اللايزز اللي يضمن انتزاع جزيء CO2 من السبستريت حتى أحصل على البرودكت اللي هو الأستالدهايد. الكلاس الخامس اللي هو الأيزوميريزز اللي يتضمن isomerization of substrate، فيحصل لي interconversion of one isomeric form of the substrate to the other. For example مثلا عندي الإبيميريزز، الريسيميزز والميوتيزز ممكن أن نعتبرها، والأيزوميريزز راح يكون example على الأيزوميريزز. فإن the presence of mutase الميثايل مالونايل كو-أي راح يتحول إلى سكسينايل كو-أي. الكلاس السادس اللي هو اللايجيزز اللي هو يتضمن لي synthesis of a molecule by joining two substrate together. فعندي تحول البايروفيت إلى أوكزالو أسيتيت، إنه يتضمن تكوين بوندز بين البايروفيت والCO2 حتى يتكون لي أوكزالو أسيتيت، يعني بمعنى هون ضفنا جزيئة CO2 إلى السبستريت وحصلنا على الأوكزالو أسيتيت. examples على هذا الكلاس اللي هو الكاربوكسيليز، يعني انتزاع مجموعة إضافة مجموعة CO2، على عكس اللايزز اللي هو يكون example عليه الديكاربوكسيليزز اللي هو بالعكس هون انتزعنا جزيئة CO2 من السبستريت. لكن بالكلاس السادس إنه هو الإنزيمز اللي حفز هذا التفاعل هو كاربوكسيليزز اللي هو بالعكس ضفنا مجموعة CO2 إلى السبستريت. Properties of enzymes. Enzymes are protein catalysts, increase velocity of a chemical reaction and are not consumed during the reaction they catalyze. مثل ما أخذنا في السلايدات السابقة قلنا إنه الأنزيمز هي عبارة عن بروتينات وظيفتها إنه تحفز وتسرع من rate of reaction. فمعظم الأنزيمز هي عبارة عن بروتينات، يعني عبارة عن أمينو أسيد ترتبط مع بعضها وتكون لي البروتين. Some types of RNA can act like enzymes. قسم من الانزيمز راح تكون بعض أنواع ال RNA usually catalyzing cleavage and synthesis of photodiester bonds. RNA with catalytic activity are called ribozymes. طبعا راح أسميها بالريبوزايمز اللي راح تكون less common than protein catalysts. قلنا أنه معظم الإنزيمات هي بروتينات، لكن عندي كمية قليلة أطلق عليها بالرايبوزوم اللي ممكن أنه تشتغل كإنزيمز. طبعا شغلها هون راح يكون على الفوسفوداي إستر بوند.
active sites. Enzyme molecules contain a special pocket or cleft called the active site. The active site contains amino acid side chain that create a three-dimensional surface complementary to the substrate. تحتوي جميع الأنزيمات على منطقة أسميها بالأكتيف سايتس أو ما أسميها بالموقع الفعال. هي عبارة عن يونتس من الأمينو أسيد اللي موجودة بالإنزيمز، ممكن أنه تشترك بعملية الكاتاليسيس وتكون على شكل بوكيت، حفرة أو شق أو التفاف لسلسلة متعدد البيبتايد. ممكن أنه يربط الجزيئات اللي متفاعلة بحيث تكون هذه الجزيئات مثبتة بوضع فراغي صحيح في الموقع الفعال بحيث تكون ملائمة تماما للتفاعل. والقوة اللي تربط السبستريت بالأكتيف سايت طبعا لازم تكون ضعيفة نسبيا، فلهذا تحرر الناتج من على سطح الإنزيم راح يكون سهل بعد اكتمال التفاعل. The active sites bind the substrate forming an enzyme substrate complex. بعد ما يتفاعل أو يتحد السبستريت مع الإنزيم راح يكون لي كومبلكس أسمينه بالEC complex. الEC complex is converted to enzymes product. بعد هذا راح يتحول إلى الإنزيم product which subsequently dissociated to enzymes and product. بعد هذا راح أحصل على البرودكت مع الإنزيمز. إذا وظيفة الإنزيمز هوني إنه فقط ارتبط مع السبستريت وحول السبستريت إلى برودكت ورجع مرة ثانية خرج من التفاعل دون أن يحصل له أي تغيير. Catalytic efficiency. Most enzyme catalyzed reactions are highly efficient, proceeding from 10⁻³ to 10⁸ times faster than uncatalyzed reaction. Typically, each enzyme's molecule is capable of transforming 100 to 1000 substrate molecule into product each second. لو نلاحظ أن الفرق بين التفاعلات الأنزيمية والتفاعلات الغير أنزيمية هو أن المادة الأساس اللي هي السبستريت بالتفاعلات الأنزيمية راح تتحول بكفاءة وسرعة عالية، لكن التفاعلات اللي تتم بدون وجود الإنزيمز أكو نسبة معينة من السبستريت ممكن أنه تتحول إلى ناتج، أما الباقي من السبستريت ممكن أن تفقد في كثير من التفاعلات الجانبية. The number of molecules of substrate converted to product per enzymes molecule per second is called the turnover number. إذا ال turnover number أو رقم التحول بالنسبة للإنزيمز هو عدد جزيئات السبستريت اللي تتحول إلى ناتج لكل جزيئة من الإنزيمز لكل ثانية. Specificity. Enzymes are highly specific, interacting with one or a few substrates and catalyzing only one type of chemical reaction. لاحظ أنه من أهم البروبرتيز للإنزيمز هو كونها تكون specific، فتعمل على نوع واحد من السبستريت أو ممكن على عدة أنواع من السبستريت. Holoenzymes. Some enzymes require molecules other than proteins for enzymic activity. The term holoenzyme refers to the active enzymes with its non-protein component, whereas the enzymes without its non-protein moiety is termed an apoenzymes and is inactive. نلاحظ أنه الانزيمز اللي يكون معاها النانو بروتين كومبوننتس راح أسميها بالهولو انزيمز وتكون active، أما الانزيمز اللي تكون من دون النانو بروتين كومبوننتس راح أسميها بالابو انزيمز وتكون inactive. If the nanoprotein moiety is a metal ion such as Zn+2 or Fe+2, it is called cofactor. إذا كان النانوبروتين كومبوننت للإنزيمز هو عبارة عن metals فراح أسمينه بالكوفاكتورز، أما إذا كان small organic molecules راح أسمينه بالكوإنزيمز. If the coenzymes is permanently associated with the enzymes and returned
to its original form it is called a prosthetic group. فإذا كان مرتبط بعاصرة تساهمية مع الإنزيم صح أسميه بالبروستاتيك جروب. إذا البروستاتيك جروب tightly bond coenzymes that does not dissociated from enzymes. إذا راح يرتبط مع الإنزيمز ب covalent bond، فما ممكن إنه يحصل له dissociated، فبهالحالة أسميه بالبروستاتيك جروب. Coenzymes frequently are derived from vitamins. عادة الcoenzymes تكون مشتقة من الفيتامينز. For examples, NAD plus contain niacin and FAD contain riboflavin. Regulation. Enzyme activity can be regulated, that is, enzymes can be activated or inhibited so that the rate of product formation responds to the needs of the cell. لاحظ انه الانزيم اكتيفيتي ممكن انه نعمل له ريجوليشن، انه ممكن ان نعمل انهبيشن للانزيمز او ممكن انه نعمل له اكتيفيشن. طبعا هذا كله يعتمد حسب حاجة الخلية. Location within the cell. Many enzymes are localized in specific organelles within the cell. Such compartmentalization serves to isolate the reaction substrate or product from the other competing reaction. This provides a favorable environment for the reaction and organizes the thousands of enzymes present in the cell into purposeful pathway. نلاحظ أنه بالشكل التالي يوضح لنا أنه كل عملية أيضية أو كل biochemical pathway راح يحصل في موقع معين. فمثلا السيتوسول تحصل بينه عملية glycolysis ويحصل بينه الفاتي أسيد synthesis. بالميتوكوندريا مثلا تحصل عملية الستريك أسيد سايكل ويحصل عندنا الفاتي أسيد أوكسيديشن والديكاربوكسيليشن أوف بايروفيت والأوكسيديتيف فوسفوريليشن. فهذا ما نسميه بالcompartmentalization. How enzymes work. The mechanism of enzyme action can be viewed from two different perspectives. The first, it treats catalysis in terms of energy changes that occur during the reactions. إنه يحصل عندنا تغير بالطاقة خلال التفاعل. أما the second perspective describes how the active sites chemically facilitates catalysis. إنه كيف إنه الموقع الفعال راح يسهل من التحفيز كيميائيا، وراح ناخذ كل وحدة بالتفصيل. Energy changes occurring during the reaction. Virtually all chemical reactions have an energy barrier separating the reactants and the products. طبعا فعليا كل التفاعلات الكيميائية عندها حاجز طاقة يفصل المادة المتفاعلة عن المادة الناتجة. This barrier called the free energy activation. هذا حاجز الطاقة راح أسميه ب free energy of activation، يعني طاقة التنشيط. Is the energy difference between that of the reactants and a high energy intermediate that occurs during the formation of products. طبعا هو يمثل لي الفرق بين المادة المتفاعلة والمادة الناتجة. For example الفيجر اللي راح ناخذه بالسلايد التالي راح يبين لنا changes in energy، الفرق بالطاقة خلال conversion of a molecule reactants A to product B، تحول substrates اللي هو A إلى product B as it proceed through the transition state. طبعا هو لازم يمر عبر transition state، فإذا A لازم يمر عبر transition state وبعد هذا راح يتحول إلى product B. نلاحظ أنه هذا الفيجر يوضح لنا تأثير الإنزيمز on activation energy of a reaction. فلاحظ أنه السبستريت اللي هي A راح تتحول إلى المادة الناتجة لبرودكت اللي هو B. فنلاحظ أنه المنحني الأزرق يوضح لنا التفاعل من A إلى
بي ويمر بالترانزيشن ستيت اللي هي تمثل قمة المنحني، هاي من دون وجود الإنزيمز. أما المنحني الأحمر يوضح لنا تحول السبستريت أي إلى البرودكتس بي in the presence of enzymes. فنلاحظ أنه هون تأثير الإنزيمز أنه هو يسرع لنا من الريت اوف رياكشن. شلون يسرع من الريت رياكشن؟ أنه قلل من الفري انرجي اوف اكتيفيشن، قلل من طاقة التنشيط، فلهذا الجزيئات راح تتحول بسرعة أكبر إلى الناتج من التفاعل اللي يكون من دون enzymes. أما الدلتا جي لو نلاحظ أنه there is no difference in the free energy، ماكو تغير بالطاقة الحرة اللي هي دلتا جي للتفاعلين في حالة وجود وعدم وجود الإنزيمز. يعني بمعنى أنه الإنزيمز هو ما يغير الدلتا جي، فقط تأثيره على الانرجي اوف اكتيفيشن، انه راح يقلل من طاقة التنشيط، فالجزيئات راح تصل بسرعة إلى القمة وتتحول إلى الناتج بصورة أسرع. Chemistry of active site. The active site often acts as a flexible molecular template that binds the substrate in a geometric structure resembling the activated transition state of the molecule. By stabilizing the substrate in its transition state, the enzyme greatly increases the concentration of the reactive intermediates that can be converted to product and thus accelerates the reaction. غالبا ما يعمل الأكتيف سايتس كقالب مرن يرتبط مع السبستريت ببنية هندسية تشبه تنشيط الترانزيشن ستيتس اللي مر علينا بالكيرف السابق، من خلال أنه ممكن أنه يثبت أو يمكن السبستريت بالترانزيشن ستيتس. فالإنزيمز راح يزيد من تركيز الرياكتيف انترميديتس اللي ممكن أنه يتحول إلى ناتج ويسرع من التفاعل.